معقد. هذا الصوت لآلة شحذ السكاكين هنا بحي مناخ فرنسا بباب الواد. إن سمع هذا الصوت فالكل يعلم أن عيد الأضحى قد اقترب، فمسن السكاكين يشغل آلته مبكرا ليبدأ بشحذها لتصبح أكثر حدة. احنا شحال من سنة وانا هنايا، وقت اللي عنده واللي ما عندوش يجي. احنا ماشي تاع نفرسيو الدراهم، احنا ماشي تاع الدراهم، احنا عنده ما عندوش يجي نرحيلو باطل، والله غير نرحيلو، ما عندوش والله غير نرحيلو اختي. قريش معروفة وحدها، معروفة في الكباش اختي، معروفة. وجيبوا كبش شهرين من قبل العيد، نجيبوه كدا نتهلاو فيه ياكل مليح. كاع يجيبوا كبش هكا تاع بالقرون كدا باش غير يقصروا ما بيناتهم منا الضحك. العيد وحده في واد قريش اختي، تاع بلايص واحد اخرين ما كاش عيد كيما حومتنا، معروفة من بكري. كاين عباد في l'Europe يهبطوا يعيدوا هنا. عيد تصاحبه أجواء الفرحة والبهجة في مختلف أنحاء الوطن، لكن تبقى تقاليد وعادات الأحياء الشعبية مختلفة تماما عن الأحياء الأخرى. أجواء عيد الأضحى في أجواء من جميع المناسبات تلقاها هنا في هذه الأحياء هذا، ما وحده بزاف هنا. أنا l'ambiance، ناس تعاون، ناس ترافدوا بيناتهم، كلش مليح هنا. نهار ذبيحة تاني كاع يتعاونوا، اللي يعرف يذبح يذبح لخوه. حنا نجيبو كباش déjà قبل العيد، هادو من قبل العيد هما هنايا، تسمى حنايا على العام نخدمو كباش نربطوهم، هادو كباش على العام هما هنايا. كيما هذا الكبش هذا سيزار quatre combats، هذا في ال terrain، هذا كيما هذا عنده واحد 4 شهور هو عندنا. وبليتيت كيما هذا champion، les champions تاع الساس، حنا على العام نربيو الكباش. ما هنايا في واد قريش يجيبوا الكباش هادو تاع الاضحية تاع العيد شهر ونص قبل العيد. كيما هذا العام شغل ناقصين شوية، كي تعرفي شغل الظروف مع الماء كدا، كاين اللي ما شراش الكباش، كي فاهمه اختي. كل عام كيما العام اللي فات ولا على العام شغل الكباش. كيلو ما ناكلوش، انا نشري ربي خلقني الصدقة، نحب الزوالي. هي صورة الأحياء الشعبية نلتمس منها التعاون بين أفراد اعتادوا على العيش كعائلة واحدة.